السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم اسلام طاهر، وان شاء الله مكملين في سلسلتنا شرح قواعد اللغه الانجليزيه من كتاب انجلش جرامر نيوز. والحمد لله احنا النهارده في يونت 21 الوحده 21، ودرس النهارده will وشال. will وشال. ما تنساش: 1. لايك للفيديو. 2. شير، حاول تشارك الفيديو ده للناس اللي مهتمه بنفس الماده. 3. هات ورقه وقلم عشان تكتب الملاحظات من الدرس. اتفضل. هنبدأ إن شاء الله النهاردة في الوحدة 21 وقاعدتنا will وشال. طيب مبدئيا قبل ما نروح لويل وشال خلينا كده نفتح القاموس ونشوف. ده قاموس انجلش عربيك. لو عملت كده كلمة will ما كانت مكتوب فعل مساعد للتسويف، فعل مساعد للحتمية، يشاء، يوصي، رغبة، إرادة، وصي. أوكي، فعل مساعد للتسويف ده اللي يهمنا. طيب لو حطينا كلمة شال أيضا شال تلاقي معناها سوف وهل. اوكي، نخلي دول في دماغنا. طب لو فتحت قاموس كامبريدج وجبنا كده حطينا شال، فهو بيقول لي شال modal verb future. اوكي، بيقول لك ايه slightly old fashioned used instead of will. كانت تستخدم بدل will when the subject is I or we. خلي بالك من الجزئية دي، when the subject is I or we. اوكي، نقفل ده خلاص كده، مهمته انتهت. نروح بقى عندنا النهارده سيكشن A، سيكشن B، سيكشن C، واخيرا سيكشن D. نشوف كده في سيكشن A طالب مننا او بيقول لنا ايه. We use I'll اللي هي I will. I will when we decide to do something at the time of speaking. We use I'll. خلينا نرجع تاني الزوم تاني. اوكي. We use I'll، احنا بنستخدم I'll when we decide to do something at the time of speaking. وده احنا قلنا قبل كده، لما يكون القرار فوري او مفاجئ انا بستخدم I will. واحنا خدنا المقارنه ما بينه وما بين going to والبريزنت كونتينوس. اوكي، قلنا في ال going to ان انت قررت شيء تعمله في المستقبل ولكن you didn't do any arrangement. ولكن لما تستخدم البريزنت كونتينوس المضارع المستمر انت قررت and arranged everything to do، ورتبت كل حاجه. يبقى اقواهم في الترتيب في المستقبل المضارع المستمر present continuous. am is are والفعل في اخره ing as future للتعبير للمستقبل. اوكي، نشوف الامثله هنا على will. oh I have left the door open. انا سبت الباب مفتوح. I'll go and shut it. قرار فوري. I'll go and shut it. انا اروح واقفله. what would you like to do I'm sorry what would you like to drink. what would you like to drink. تحب تشرب ايه. I have I'm sorry واحد ماله نايم لسه كده. I'll have an orange juice please. I will have I will او هي I will لو مكتوب كلمة will W-I-L-L، انما دي I'll have an orange juice please. انا عايز عصير برتقال. ده فوري، قرار لسه دلوقتي بنتكلم. something at the time of speaking. okay. did you phone Lucy. هل اتصلت بلوسي؟ Oh no, I forgot. أنا نسيت. I'll phone her now. طب ليه ما قالتش I am phoning her now؟ ما ده at the time of speaking. ما هو I am phoning يعني ده أنا بكلمها والتليفون والاتصال ما هو شغال دلوقتي ما بيني وما بينها. إنما I'll phone her now. أوكي، هتجيب التليفون ولسه هتدور على الرقم وهتتصل. You cannot use the present simple I do, I go in these sentences. ما تقدرش تستخدم المضارع البسيط في الجمل الجاية دي. I'll go and shut the door. أنا هروح وأقفل الباب. يعني ما ينفعش تقول I go and shut the door. أوكي؟ لأن أنت عارف إن ال present simple بيعبر عن إيه؟ facts or repeated actions. حاجة كده as a routine. مش أي حد يخبط على الباب أنت اللي تروح تفتح دايما. افرض أنت مش موجود هنعمل إيه؟ We often use I think I'll and I don't think I'll. احنا في الغالب بنستخدم I think I'll أنا سوف، أعتقد إني سوف، أو I don't think أنا لا أعتقد إني سوف. أوكي، يعني ده يدل إن كلمة think زي كلمة expect زي كلمة predict زي كلمة soon من الحاجات اللي بتعبر عن زمن الفيوتشر. أوكي، I feel a bit hungry. حاسس بشوية جوع. I think I'll have something to eat. I think أنا أعتقد I'll have إن أنا هشوف حاجة كده أقولها.
I don't think I'll go out tonight. والله أنا ما افتكرش إن أنا هخرج النهاردة. I don't think I'll go out tonight. I am too tired. أنا مرهق جدا. Okay. In spoken English, the negative of will is usually won't. Will not. Okay. In spoken English يعني وأنت بتتكلم ما حدش بيقول will not. يعني مش I will not go. I won't go. I won't go. Okay. Won't. إنما in written English تقدر تكتب زي ما أنت عايز will not أو won't كيفك. I can see you are busy so I won't stay long. I can see you are busy so I won't stay long. I can see you are busy. أنا شايف إنك أنت مشغول so لذلك I won't stay long. مش هطول معك خلص على طول. وننتقل إلى section B شكله خفيف خالص. Do not use. do not احذر إياك. will. اوعى تستخدم كلمة will to talk about what you have already decided or arranged to do. اللي احنا حكينا فيه. ما تستخدمش كلمة will اللي انت قررت من قبل. have already done بالفعل. decided or arranged أو رتبت له من قبل to do. Okay. I am going on holiday next Saturday. Not I'll go. ليه هنا؟ لأن أنت قررت هو يمكن أنت ما عملتش arrangement بس أنت عندك قرار مسبق. I am going on holiday next Saturday. Are you working tomorrow? هل أنت استعمل باكر أو هل أنت شغال باكر؟ Not will you work هل سوف تعمل؟ ده ما أنت عارف أنت بالفعل هو شغال أصلا مرتب بس بتسأله برضه. At section C we often use will in these situations. في الغالب بنستخدم كلمة will في المواقف دي. هو عاطيني هنا كام؟ offering, agreeing, promising, asking somebody. ده في غيرهم كمان. ده يمكن في 3 كمان استخدامات غير هذول. نشوف offering اللي هو العرض. offering to do something. خلي بالك صيغة will هي will ولكن لما بتتحط في شكل سؤال معين بيفرق الاستخدام بتاعها من ان انا بقدم لك على حاجة او ان انا بعرض عليك على حاجة مع الفعل المستخدم برضو. يعني خلينا نخش في الامثلة هنا ونبقى نشوف بعدين الموضوع ده. offering to do something العرض. اوكي يبقى اول استخدام لويل هنا انت هتشوفه في العرض when you try to offer something for someone or somebody. ما هي somebody دي someone. that bag looks heavy. الحقيبة دي شكلها تقيل. I'll help you with it. not I help. خلينا اساعدك. I'll help you with it. انا اساعدك فيها. خليني اشيل معك. So this is offering, right? You are offer your help to lift or carry the bag for him. But agreeing to do something انك توافق على شيء. Can you give Tim this book? تقدر تعطيك الكتاب ده لتيم من فضلك يعني تقدر تعطيه لتيم. Sure بالفعل. اوكي بالتأكيد. I'll give it to him when I see him this afternoon. I'll give it to him. انا هعطيك كتاب لما اشوفه ان شاء الله هذا الظهر او بعد الظهر النهارده. I'll give him. معناه I'll give him أنا سوف أعطيه ولكن ده نوع من أنواع agreeing for what you have been asked to do. واحد سألك على حاجة فأنت بتقول أوكي أنا هعملها لك دي موافقة وهعملها لك ديت لو أنت شفتها بالعربي كده هعملها ليك يعني حاجة لسه في المستقبل وبتقول له خلاص أنا موافق. أوكي اتفقنا خلاص على كلامنا. طن I'll give it to him when I see him this afternoon. اوكي نروح للاستخدام الثالث اسف. promising to do something. promising جاي من promise يعد او يوعد شخص بشيء الوعد يعني. to do something انك تعمل له حاجه. اوكي خلي بالك وعد. thanks for lending me the money. شكرا لانك اعطتني او سلفتني مال اعطتني مال. I'll pay you back on Friday. I'll pay you back. أنا هردهم لك تاني. أنا هدفعهم لك تاني on Friday يوم الجمعة إن شاء الله. I won't tell anyone what happened. I promise. ليه؟ مش عارف. I won't tell anyone what happened. أنا مش هقول لأي واحد أي حاجة. جاب هنا النفي بتاع will won't. I won't tell anyone what happened. I promise. أنا بوعدك. أوكي. والاستخدام الرابع asking somebody to do something. إن أنا بطلب من شخص ما إن هو يعمل شيء ما. will you. أوكي نستخدمها كصيغة سؤال هنا. will you please turn the stereo down.
you please turn the system to down. What's the switch right please من فضلك. So you are asking someone to do something. I'm trying to concentrate. أنا بحاول إن أنا أركز. I'm trying to focus. Okay. You can use want. واو الصورة دي تشدني. العربية دي عطلانة. اتنين بيدفعوا واحد ماشي. You can use want to say that somebody refuses to do something. اوكي ممكن تستخدم كلمة want عشان تقول ان في واحد بيرفض عرض او شيء. I have tried to give her advice. انا حاولت ان انا اعطيها نصيحة but she won't listen. هي ما سمعتنيش او هي لن تسمعني. The car won't start. السيارة لن تشتغل. The car refuses to start. السيارة مش عايزة تشتغل. out of coverage. واخيرا shall we. اوكي زي ما شفنا في الاول هو كل ده كان عن will. اوكي شفنا ان will مراجعة خفيفة كده. will استخدامها وفرق ما بينه وما بين ال going to وال present continuous. وبعدين راح ان حذرك انك ما تستخدمهاش في الزمانين بتاع going to وال continuous لو انت هتعبر عن حاجة في انت كررتها او رتبت ليها. وبعدين انتقل ليك لاستخدامات لويل في situations معينة وادانا 4 situations منهم 4 مواقف. offering العرض, agreeing الاتفاق او انك موافق على شيء, promising الوعد, واخيرا asking somebody to do something انك تطلب من شخص ما انه هو يعمل لك شيء ما. وحاليا رايحين للسكشن دي. shall we. okay shall is used mostly in the questions shall we وهي ما بتجيش مع حد تاني غير shall I و shall we. اوعى تقول shall you, shall he, shall they, shall it. بس اعطيك الموضوع. we with they I will we فقط. we use shall we to ask somebody's opinion. انك بتسأل شخص ما عن رأيه. اوكي اتود, اتحب, ايش رأيك, طب تحب اعمل لك كذا. هي كل ده especially in offers or suggestions عند العرض او انك بتقدم حاجة او بتقترح شيء. I have got no money. انا معيش اي فلوس. What shall I do. يا اعمل ايه. What shall I do. What will I do. What do you suggest. يعني لما يقول لك إيه الجملة دي. لما يقول لك what shall I do هو اكنه بيقول لك what do you suggest. هو بيطلب منك هنا تقترح عليه ايه, انت شايف ان انا اعمل ايه. يعني هو هنا لما انا اقول لك what shall I do انا طالب منك بس بشكل مختلف. ادينا نصيحة, اقترح عليا حاجة ان انا اعملها اطلع بيها من الازمة اللي انا فيها دي. shall we go. just a minute I'm not ready yet. shall we go. يلا اولاد نمشي. هيا بنا نذهب, مش هيا بنا عشان هيا بنا let's. shall we go. يلا اولاد. will we go. يلا هنمشي يلا. just a minute لحظة من فضلك, دقيقة واحدة. I'm not ready yet انا لسه ما جهزتش. where shall we go this evening. اين سنذهب. اين تودون ان نذهب. اين تحبون ان نذهب. go this evening هذا المساء. هو هنا where shall هو بيعمل هنا ايه suggestion اقتراح. تحبوا نروح فين النهارده. compare قارن. shall I and will you. okay shall I shut the door. will you shut the door. shall I shut the door. do you want me to shut it. يعني لما انا اقول لك shall I open the window انت عايز نفتح الدريشة الشباك ولا لا. انما لما اقول لك will you shut the door I want you to shut it انا عايزك انت تقفله. يعني كلمة shall عايزة منك, مش عايزة منك, ده هو بيقول لك اروح ولا ما اروحش, اعمل ولا ما اعملش. اوكي فهو بيسألك. انما كلمة will ده direct order تقريبا. يعني will you shut the door يعني من الاخر انا بقولك روح اقفل الباب. وانا بسألكم في الاخر will you give me a like. oh this is rude, حماقة مني. shall you give me a like. this is much better. فشكرا لاستماع الحلقة. ما تنساش اعمل جمل عن كل استخدام انت شفته النهارده بويل في التعليقات. خلينا نشوف كده your imagination. مرة من المرات بيسألوا توماس اديسون what's the secret to be inventor. ايه السر انك تكون مخترع. and he said for them وقال لهم the secret to invent
a good imagination مخيلة جيدة and a pile of junk وكومة كده من الحاجات اللي ملهاش لازمة. So the best way for exercising or practicing make sentences. make sentence make a sentence لأنه مفرد. اعمل جملة أو اعمل جمل بالاستخدام. كل ما أنت تستخدمها بإيدك وعقلك يدركها أنت هيكون أبسط ليك إنك تستخدمهم مرة تانية وتفتكرهم ويترددوا في ذهنك. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأشوفكم إن شاء الله مع الوحدة 22 تكملة will we shall.